السلام عليكم اختي، كي دايره؟ لاباس عليك؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الله يخليك اختي. عندي هاد الطلامط ديال الصالون، راهم فنين، شي حاجه واعره بزاف ديال الناس الذواقين. المهم اختي، انت كيف كتشوفي راهم في القرونه والذهبي. غنقرب لكم الخديه، الخدمه ديالها. ها نتوما كيف كتشوفوا راه مخدومه بالكالون. ها نتوما شوفوا كيفاش دايره الخدمه ديال الخديه، اللسانات. ها نتوما كيف كتشوفوا اختي، راه خدمه متقونه بزاف. راه كل خديه كتخيط بالثمن، راه ماشي شي خياطه اللي رخيصه او لا. وبالنسبه للثوب ديال سوا الطلامط سوا المخد، راه كلشي روطانه، يعني روطانه مزيانه، راكم عارفين. ها نتوما كاين هاد لي كالدو هادو مخدومين بهاد الخدمه ديال الموليني. ها نتوما كيف كتشوفوا. وكاينين هادو السامبل عندي في الذهبي. ها هما اختي كيف كتشوفي. كاينين هاد لي كوسان حتى هما، ها هما كيف كتشوفي. كاينين جوج بهاد حتى هما بالموليني وزوج سامبل. ها انت اختي شوفي. بالنسبه للخدمه ديال الخدا ديال نتوما شوفوا الطرزه ديالهم راه كتكون فري. هاد الثوب ديال الروطانه راه كتكون فيه الطرزه فري. ها هي شوفوا اختي مزيان، فيها هاد اللوينات مئدبين. ها نتوما اختي هاي شوفيها مزيان باش اللي غياخد يعرف شنو غياخد. ها انت اختي شوفي، ها هما نوريهم لكم كاملين. بالنسبه ل هاد المضام خليت لكم وحده هذه ما مفرشات باش تشوفوا الخدمه ديالها من الداخل. هانتوما اختي راه خدمه مزيانه، راهم غلاضين، شي حاجه اللي كاليتي مزيانه اللي غيجيو غيشوفهم. وبالنسبه للعرض راه هما عراض فيهم 90 تقريبا، 90 سنتيم في العرض ديالهم. كاينين 4 ديال المضام. بالنسبه للمخاد كاينين 10 ديال المخاد ديال 90. وبالنسبه لي كالدو كاين تقريبا شي 12. المهم شي 4 من هادو و4 من السامبل وجوج ديال لي كوستان سامبل وجوج مزوقين. بالنسبه للعبارات اختي، العبارات كاين عبار صالون كبير، اللي بغاهم وعجبوه يتواصل معايا ان شاء الله، غادي نقول ليه العبار اللي كاين. بالنسبه لرقم الهاتف اللي بغاهم يتواصل معايا 066 07 26 98. المهم اللي بغاو مرحبا به، راه باقيين جدادين. وبالنسبه للثمن ديالهم 3000 درهم اللي بغاهم. ها هما اختي راه مخيطين زعما خياطه ديال الرفيع. ها نتوما اللي بغاهم مرحبا. وهذا السيد من مدينة طنجة كيبيع هاد الثلاجة، طالب فيها السيد 2000 درهم اللي هي 40,000 ريال. اللي عجباتو الهاتف هو 0620 80 86 69. وهاد السيدة من كازا كتبيع هاد الكونجيلاتور، كتقول جديد يلاه واخداه باقي ما مستعملش، باقي بالوراق ديالو. طلب السيدة فيه 1400 درهم اللي هي 28,000 ريال. اللي عجبو الهاتف هو 06 75 49 17 32. السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ شوفوا بغيت نبيع هاد شوفوا راه 50 نيتروجين كي راه باقي جديد، باغي نبيعو ب1000 درهم كازا. السلام عليكم. عندي شي طليمطات للبيع باقي نقايا زوينين، فيهم واحد 10 المخاد، وفيهم 4 المزاود، وفيهم 3 طلامط. واحد فيه 42 وواحد فيه 82 وواحد فيه 2 متر. اللي بغى يتصل بهاد النمرة هادي ومرحبا بكم في كل وقت. صافي. وهاد السيدة من مدينة الرباط كتبيع هاد الفيترينا، طلب السيدة فيها 2500 درهم اللي هي 50,000 ريال. اللي عجباتو الهاتف هو 06 57 54 08 22.
وهذا السيد من كازا كيبيع هاد لا ماشينه لافي لا مارك ويربول، طالب فيها السيد 2350 درهم اللي هي 47 ألف ريال. وبالنسبه لا ماشين هي فيها 9 ديال الكيلو. اللي عجباتو الهاتف هو 06 65 29 21 36. وهاد السيدة من كازا كتبيع هاد السيجور، طلبة السيدة فيه 2800 درهم اللي هي 56 ألف ريال. اللي عجبو الهاتف هو 06 37 92 94 32. وهاد السيدة من كازا كتبيع هاد الزغبية، العبار ديالها فيها 3 متر و60 على متر و50. طلبة السيدة فيها 800 درهم اللي هي 16 ألف ريال. اللي عجباتو الهاتف هو 06 13 98 47 73. السلام عليكم اختي، الله يجازيك بخير. عندي هاد الكوان بغيت نبيعو. ها هو كوان ديال عود الشوك، ماشي سواقي ولا مصوب على الايد عند النجار، مصايبينه هو والسدادر ديالو. ها هو من الداخل. ها هذيك غير الخزامه اللي دايرينها فيه. ها هو باقي نقي، ما فيه حتى مشكل، ما فيه لا ضربه لا حتى شي حاجه كي كتشوفوا. ها هو الفيرني كامل. العرض ديالو 65. اللي بغاه مرحبا. المهم حنا في كازا، نمرة التليفون 06 13 98 47 73. اللي بغاه مرحبا. كنقول فيه 550 درهم. السلام عليكم الخوت. اليوم عندي واحد الطبلة كبيرة ب4 صندريات دايرة الطبلة. هانتوما تشوفوا لي صندريي. هذا صنع ديال فاس، طراز العالي. هانتوما كتشوفوا الزواقة ديال الطبلة. هانتوما كتشوفوا طبلة نقية ما مستعملاش بزاف. فيها 4 ديال لي صندريي. هانتوما كتشوفوا الثمن ديالها 3500 درهم. مدينة الدار البيضاء. اللي بغى الطبلة يتصل بيا في الرقم 06 60 14 18 65. 06 60 14 15 14 18 65. 06 60 14 18 65. وشكرا. السلام عليكم اختي. عندي هاد اللمطات هادو في المارو وفي لاموطارد للبيع. هادو 3 ديال الطلامط، واحد فيه 4 متر طويل، فيه 4 متر و20، وجوج فيهم 2 متر، وفيهم 8 ديال المخدات، وفيهم 4 ديال المزاود بحال هكا باسطات. جوج سامبل من الفوق وجوج من التحت بالتكرير على هاد الشكل هذا. يعني كيجيو الفوقانيين جايين مفتوحين تكرير هكا صفر، والفوقانيين ديال التحتانيين ديالهم هما اللي على شكل تلميط سامبل هكا. تلميطات زوينين، شوني فوطه هذا، تلميطات سخونين ديال هذا الوقت هذا د البرد، نقيين ما فيهمش العيب.
بالنسبه هكا لبيت الكلاس اللي كيبغي اللوينات مغلوقين راه فيهم الماغو وفيهم لا موطارد، يعني الماغو مفتوح. وبالنسبه للمخدات ديالهم راهم دوفاس اختي، هانتي بحال هكا، يعني كتجي ممكن تستعمليهم حتى هكا مخده مفتوحه ومخده مغلوقه. المخده ديالهم جايه روميه، يعني فيها الوريده هكا جايه رويميه، والطلميط جاي بحال هكا بحال على شكل مثلثات. المهم ها هما طليمطات اختي الاخرين راه نقيين وغزالين. هاد الثوب هذا راه ثقيل ثقيل بحال دايره مانطا، يعني ديال هاد الوقيته هادي. اللي بغاتهم مرحبا. المخدات ديالهم ها هما الاخرين. بالنسبه لهذا الريدو راه حتى هو في المارو، فيه الفوق والتحت. هذا غير صغير، فيه 1.5 متر في العرض ديالو، وتقريبا شي 2 متر في الطول. اللي بغاتو مرحبا، واللي ما بغاتوش ماشي مشكل. بالنسبه اختي للثمن ديالهم كنطلب فيهم 600 درهم. بالنسبه لنمر التليفون 0614 50 52 06. واللي بغات تواصل معايا ابيل 07 71 24 80 85. ومرحبا بالجميع. مدينه سلاو راه كنرسل لجميع المدن. واللي بغات الريدو راه غتديه ب50 درهم، يعني 650 درهم. واللي ما بغاتوش دي غير طليمطات مرحبا والف مرحبا. غير هو راه كيمشي معاهم جاي فحالهم في الماغ. مرحبا اختي. السلام عليكم. كي دايره اختي؟ لاباس عليك؟ بخير اختي. عندي هاد اللحوفه هانتي راهم جداد، هانتي اختي راهم جداد. شوفي في البوردو، ماشي الحمر، البوردو. شتي حين جداد ما مستعملينش. السيده جوها كبار بزاف، واحد فيه 420 وواحد فيه 300 وواحد فيه 22 والعرض 65. 22 300 في 420 والعرض 65. شتي ورا جداد وما مستعملينش، هم مخدومين مزيان ومتقونين. واللي بغاتهم مرحبا بها. اخر ثمن 650 درهم. اللي بغاتهم مرحبا ب 650. راهم طالعين بالثمن، عمولاتهم جاوها كبار بزاف وما بغاش نقصهم تخسرهم. و 06 59 49 70 92 كازا. شكرا اختي. السلام عليكم اختي. عندي هاد الطليمطات البيع هما روميين، ما مفرشاهمش كاملين، فرشت غير هاد السداري باش نصوروا. ها هما كاينين مخدات مزوقين ومخدات سامبل. ها هما كيف كتشوفوا مخدات مزوقين تاع الطليمطات. كاينين 3 سديدرات. السداري الاولاني التلميط الاولاني فيه 2 متر و60، الثاني فيه 2 متر، والثالث فيه 2 متر. وكاينين 9 ديال الخديات و4 ديال المزيودات طوال بحال هادو. ها هما روميين. 3 طليمطات، 62 جوج 9 المخدات 4 المزاود. كنقول فيهم 500 درهم. انا في كازا. نمرة التليفون 06 13 98 47 73. مرحبا. السلام عليكم اختي، كنتمنى تكوني بخير وعلى خير. عفاك اختي حطي لهاد الفنيقات للبيع. هانتي اختي كيف ما كتشوفي معايا، هادو هما الفنيقات اولا الربيعات، عندهم رجيلات من التحت. هادو فنايق ديال الفضه اللي هي مطبوعه، الشكل ديالهم كيجي هكا. هانتي اختي هذه هي الزواقه ديالهم، الشكل ديالهم كيجيو على هذا الشكل. بالنسبه لهاد الفنايق تيتواجدوا في مدينه الرباط. نمرة التليفون 06 73 02 26 04. اللي بغاهم يتواصل معايا على الواتساب ان شاء الله، ونصورهم لي عن قرب حتى يشوفوهم. ومرحبا بالجميع. بالنسبه للناس اللي بعادين راه كنصيفط لجميع المدن، يعني كنرسل لجميع المدن. اللي قريب يجي مرحبا به. بالنسبه للثمن ديالهم 300 درهم.
بالنسبه لرقم التليفون نعاود كنذكر به 06 73 02 26 04 مدينه الرباط. اللي بغى شي حاجه مرحبا به. شكرا لك اختي، الله يجازيك بخير. السلام عليكم اختي، لاباس كي دايره؟ لاباس عليك؟ صحه مزيانه؟ انت عندي الثلاجه تاع الطوموبيل بقى جديد يلا خدناها. ايوا ما بقينا صافرنا ما والو، هادي تاع السفر ديريها في الكوفر اللور، كتخدم بالبريز ديالها، هي كتجي في الكوفر اللور والخيط ديالها كيتبرونشا قدام. اللي بغاها ها هي مرحبا به. التليفون ديالي هو انا نكتبو على الشاشه. هادي مسطره